السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة ميدو للهاند ميد والكروشيه. أهلا بكم مرة تانية في قناة ميدو للهاند ميد والكروشيه. النهاردة هشرح لكم طريقة عمل ايس كاب. الايس كاب ده كبار بيلبس من 16 سنة لحد رجالي كده يعني، بس الايس كاب ده رجالي. طريقته سهلة وبسيطة جدا وفي نفس الوقت واسع، اللي هو الايس كاب اللي بيبقى نازل كده شويه. طريقته عباره عن ان احنا بنبتدي الدايره السحريه العاديه عادي، وبنتزايد في الدايره السحريه. انا شرحت لكم طريقه عمل الدايره السحريه بالتفصيل، وكمان التزايد في الدايره السحريه هسيب لكم اللينك بتاع الشرح في الوصف اسفل الفيديو. بالنسبه للادوات اللي هستخدمها، هستخدم خيط صوف، وهستخدم ابره مقاس 4 ملم، وعلامه غرز، وابره تنظيف، ومازوره، ومقص. ومن خلال الشرح ده كمان هستخدم الجدول اللي انا شرحته لكم بالتفصيل بتاع طريقه عمل الايس كاب، اللي هو الجدول المقاسات. من خلاله هنعمله للاطفال او للكبار. ودلوقتي هبدا اشرح لكم الايس كاب، بس قبل ما اشرح لكم الايس كاب ما تنسوش تشتركوا معايا في القناه وتفعلوا زر الجرس وتشجعوني بلايك وشير لو عجبك الفيديو عشان اقدر اوصل لعدد ناس اكبر. ودلوقتي هبدا اشرح لكم طريقه عمل الايس كاب. ودلوقتي هبدأ أشرح لكم طريقة عمل الآيس كاب. بالنسبة للأدوات اللي هستخدمها، هستخدم خيط صوف، تمام، وهستخدم إبرة مقاس 4 ملم، وعلامة غرز، ومقص، وإبرة تنظيف، وهستخدم مازورة. هي دي الأدوات اللي هستخدمها. بداية الآيس كاب ده هيبقى عبارة عن الدايرة السحرية، والدايرة السحرية احنا شرحناها مع بعض بالتفصيل. هشرحها لكم دلوقتي بشكل سريع. هنعمل ايه بالظبط؟ هنعمل عقدة البداية. بسم الله الرحمن الرحيم. الايس كاب ده انا هعمله يلبس من سن من 16 لحد 24 25 سنة 30 على حسب المقاس راس الشخص اللي هيلبس الايس كاب. تمام. عملت عقدة البداية، بعدها هرتفع ب3 سلاسل، 1 2 3، وهدخل في اول غرزة وهقفل كده بمنزلقة، وهرتفع ب3 سلاسل، 1 2 3. تمام. وهدخل جوه الدايرة اللي احنا عملناها كده دي، اللي هو ال3 سلاسل وقفلناها بمنزلقة كده، دي كونت لي دايرة سحرية كده بالشكل ده. هدخل جواها وهعمل 12 غرزة عمود بلفة. دي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 كده اللي هنعملها ديت كده 12 غرزة عمود بلفة عملتها جوه الدايرة السحرية. في فراغ، عشان نتفادى الفراغ ده بنشد عقدة البداية كده بالشكل ده وبنقفل الفراغ. هنعمل ايه بعد كده؟ في السلسلة رقم 3 من سلاسل ارتفاع هدخل فيها كده بالشكل ده وهقفل بمنزلقة كده. تمام. بعد كده هعمل ايه؟ هرتفع ب3 سلاسل، 1 2 3، وهاخد لفة على الابرة، وهشتغل فوق كل غرزة عمود بلفة هشتغل غرزتين عمود بلفة. السطر ده كله هيبقى فوق كل غرزة عمود بلفة غرزتين عمود بلفة. تمام. دي 1 2 في اول غرزة، وادي تاني غرزة 2، بحيث اجمالي عدد الغرز هيبقى عندي 24 غرزة عمود بلفة. ادي فوق كل غرزة غرزتين عمود بلفة كده بالشكل ده. تمام. لحد ما بوصل لنهاية السطر. هكمل كده لنهاية السطر، وهكمل 24 غرزة، فوق كل غرزة غرزتين عمود
بلفة كده بالشكل ده. طبعا احنا شرحنا الدايرة السحرية بالتفصيل، انا هشرحها لكم كده بشكل سريع، والاسطر اللي بعد كده هوضحها لكم هتبقى ازاي، وهنقف عند كام بالظبط، عند لحد ما نوصل قطر الدايرة كام بالظبط. انا كنت شرحت لكم الجدول بتاع المقاسات، فانا المقاس اللي انا هعمله قطر الدايرة بتاعته، مش قطر الدايرة، محيط الراس بتاعته 52 سنتي، فاعمل 52 ناقص 3 لان القانون بتاع المحيط بتاع قطر الدايرة علشان نعرف القطر الدايرة، تمام، اللي هو بيبقى محيط الراس ناقص 3، تمام، على 3.14 تمام. فمحيط الراس بالنسبة لي 52 سنتي ناقص 3، تمام. 52 سنتي ناقص 3 بتدينا 49 سنتي. 49 على 3.14، تمام. 49 على 3.14 هتديني بالظبط 16.5 بالظبط، هتديني 16.5. ولو جينا لجدول المقاسات اهو، هو هعمله سن المراهقة اللي بتلبس من 16 من 11 12 13 لحد 20 25 سنة على حسب المقاس الراس، تمام. 52 سنتي، تمام. لو جينا لسن المراهقة هنلاقيها 16 من 16.5 ل 17 سنتي، يبقى انا كده ماشية صح، سواء الجدول او القانون ده اللي وضحته لكم، تمام كده اهو. فوق كل غرزة غرزتين عمود بلفة، ده السطر التاني من الدايرة السحرية. كده وصلت لاخر غرزتين، لاخر غرزة كده اشتغلت فوقيها غرزتين عمود بلفة. هدخل في السلسلة رقم 3 من سلاسل الارتفاع وهقفل بمنزلقة وهرتفع ب3 سلاسل. السطر ده هيبقى ازاي؟ هيبقى غرزة مفرد وغرزة تزايد، غرزة مفرد وغرزة تزايد. ازاي؟ اول غرزة هعملها فوق، اول غرزة هعملها غرزة عمود بلفة واحدة بس، تمام. تاني غرزة بقى هعملها غرزتين عمود بلفة، دي 1 2، تمام. تالت غرزة غرزة عمود بلفة واحدة بس، رابع غرزة غرزتين، وهكذا لنهاية السطر. فوق كل غرزة غرزة عمود بلفة، فوق كل غرزة مفرد وغرزة تزايد، غرزة مفرد وغرزة تزايد، وهكذا لنهاية السطر. انما السطر اللي بعده غرزتين مفرد والتالتة تزايد، غرزتين مفرد والتالتة تزايد لحد نهاية السطر بنفس الطريقة. السطر اللي بعده بقى لحد ما بنوصل لقطر الدايرة، يعني بنزود من عدد المفرد. يعني السطر ده بقى كان عندي واحدة مفرد، اللي بعده 2 مفرد، اللي بعده 3 مفرد، اللي بعده 4 مفرد، وهكذا لحد ما بوصل لقطر الدايرة اللي انا محتاجاها. فهكمل لحد ما اوصل لقطر الدايرة 16.5 سنتي على المزورة، وهرجع لكم تاني. طبعا تقدروا ترجعوا لطريقة الدايرة السحرية والتزايد فيها بالتفصيل، هسيب لكم اللينك في الوصف اسفل الفيديو. كده انا وصلت لقطر الدايرة، وقطر الدايرة عندي كده 16.5 سنتي على المزورة بالظبط اهو. لو قسناه مع بعض هنلاقيه 16.5 اهو بالظبط على المزورة، 16.5 سنتي. وقفت طيب التزايد لحد ما وصلت كام؟ التزايد كان عندي السطر اخر سطر دوت بالنسبه لي 4 مفرد و5 تزايد، 4 مفرد و5 تزايد لحد ما وصلت لنهايه السطر. والسطر اللي قبله كان 3 مفرد، واللي قبله كان 2، واللي قبله كان 1، زي ما وقفنا مع بعض، تمام. عدد الاسطر 1 2 3 4 5 6، 6 اسطر في الدايره السحريه، تمام. بعد كده هنعمل ايه؟ احنا كده كنا بنشتغل بغرزة العمود بلفة، هنوقف من غرزة العمود بلفة، هنشتغل بغرزة النص عمود. ازاي بقى؟ هرتفع ب2 سلسلة، مش هنتزايد خلاص في الدايرة، هنشتغل فوق كل غرزة واحدة بس، فوق كل غرزة نص عمود واحدة بس لحد ما بوصل لنهاية السطر كده بالشكل ده. باخد لفة على الإبرة وفوق كل غرزة نص عمود. طيب أنا بوصل لطول كام وبشتغل قد إيه بالظبط في الآيس كاب دوت؟ بالظبط في الجدول، نبص في الجدول ونشوف طول الآيس كاب محتاجينه قد إيه. بس أنا الآيس كاب ده
هعمله اطول شويه، لانه اللي هو نظام الايس كاب اللي نازل من تحت على الرقبه شويه. تمام. هو في الجدول بالظبط اللي انا شرحته لكم لسن المراهقه ارتفاع القبعه من 23 ل 25 سنتي. انا هعملها بقى ل 30 سنتي، يعني 30 سنتي طول القبعه او الايس كاب. ليه 30 سنتي؟ عشان زي ما وضحت لكم انا حابه ان هو يبقى كبير. فانا هشتغل فوق كل غرزه غرزه نص عمود لحد ما بوصل لنهايه السطر كده. بس هاجي في نهايه القبعه هنشتغل مع بعض، او ممكن ما نشتغلش نص عمود علشان تبقى حلوه، نشتغل غرزه نص عمود، نشتغل غرزه عمود بلفه. انما في نهايه القبعه او في نهايه الايس كاب ممكن ما نعملهاش، نعملها غرزه حشو 3-4 اسطر من غرزه الحشو، بحيث ان هي تدينا شكل جمالي، وفي نفس الوقت ما تبقاش حته مفرغه وحته مش مفرغه في الايس كاب. فانا هشتغل هنا يا جماعه، انا بشتغل ممكن انا وبشتغل تجيني فكره اعملها، فالفكره بتبقى حلوه. ممكن احنا وشغالين كمان تجيلك غرزه جديده، فبنخترع غرز احنا وقاعدين عادي جدا. تمام. هشتغل فوق كل غرزه غرزه عمود بلفه واحده بس، مش هشتغل غرزه نص عمود زي ما وضحت لكم. ليه بقى؟ حسيت ان غرزه النص عمود هتضيق من الايس كاب، فاحنا بنحتاج التضييقه دي في نهايه الايس كاب، بحيث ان هو ماسك على الراس، على نهايه الراس او على بدايه الراس، دوران الراس، بحيث ان هو ما يقعش معانا وفي نفس الوقت يبقى ماسك ويدفي. تمام. هشتغل طيب كام سطر بالظبط؟ مش هوضح كام سطر، هوضح كام سنتي بالظبط. هشتغل 30 سنتي، وبعد ال 30 سنتي دولت هنعمل اسطر اللي هو نهايه القبعه او نهايه الايس كاب. تمام كده. هو لسه الايس كاب ملمش معانا. انا هشتغل لنهايه السطر فوق كل غرزه عمود بلفه غرزه عمود بلفه، وهشتغل كمان 3 اسطر، وهوضح لكم شكل الايس كاب هيبقى ازاي وهيلم معانا ازاي. تمام. انا هشتغل 3 اسطر فوق كل غرزه عمود بلفه غرزه عمود بلفه، وفي السلسله رقم 3 من سلاسل الارتفاع ديت اللي هنا هقفل بمنزلقه. تمام. وهرجع لكم تاني هوضح لكم هنكمل لحد ما بنوصل قد ايه بالظبط. انا هنا اشتغلت حوالي بالظبط 4 اسطر او 5 اسطر. ادي سطر 2 3 4 بالظبط 5 سطر 2 3 4 5. وكل ما بنرتفع بالاسطر كل ما الطاقيه بتاعتنا بتلم او الايس كاب بيلم. تمام. ده الاسطر دي اللي اشتغلتها بالظبط حوالي 13 سنتي بالظبط على المزوره، 13 سنتي. فكل ما برتفع كل ما عدد الاسطر برتفع بيها كل ما الطاقيه بتلم معانا وبتتظبط معانا. تمام. هشتغل كده لحد ما هوصل لحوالي 30 سنتي. تمام. بنفس الطريقه. وبعد ما بوصل لل 30 سنتي هعمل، ولنفترض ان ده طول الايس كاب ده 30 سنتي. بعد ما بوصل لل 30 سنتي هعمل ايه؟ في نهايه الايس كاب في نهايته هشتغل غرز حشو حوالين داير. ازاي حوالين داير؟ فوق كل غرزه كده بالشكل ده غرزه حشو هشتغل حوالي 5 أو 6 اسطر من غرز الحشو كده. يعني انا هفترض ان ده كده الطول النهائي للايس كاب. خلاص اشتغلت لحد ما وصلت لل 30 سنتي او 35 سنتي على حسب ما عايزه طول الايس كاب نازل قد ايه. تمام. بعدها هشتغل كده فوق كل غرزه غرزه حشو بالشكل ده. تمام اهو، فوق كل غرزه غرزه حشو لحد ما بوصل لنهايه السطر. وفي نهايه السطر هرتفع بسلسله وهشتغل كمان فوق كل غرزه حشو غرزه حشو لحد ما عدد الاسطر من غرز الحشو تبقى عندي 5 أو 6 اسطر على حسب ما انا محتاجه الطاقيه تلم قد ايه. غرزه الحشو عامه بتلم الطاقيه معانا. تمام. ده كده شرح الطاقيه وشرح الايس كاب نعمله ازاي لاي مقاس واي سن. وبكده بقى انتهيت من طريقه عمل الايس كاب. ودلوقتي وصلنا مع بعض لنهايه الفيديو. اتمنى تكونوا استفدتوا وقدرت اشرح لكم طريقه عمل الايس كاب بطريقه سهله وبسيطه. لو عندك اي ملحوظه او استفسار تقدري تسيبي كومنت اسفل الفيديو او على صفحتنا على الفيسبوك، هتلاقي اللينك موجود في الوصف اسفل الفيديو.
ما تنسوش تشتركوا معايا في القناه وتفعلوا زر الجرس وتشجعوني بلايك وشير لو عجبك الفيديو عشان اقدر اوصل لعدد ناس اكبر. وتقدروا تتابعونا على الويب سايت بتاعنا او على صفحتنا على الفيسبوك وتويتر وانستجرام، هتلاقي اللينكات موجوده في الوصف اسفل الفيديو. اشوفكم على خير الفيديو الجاي، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. لا اله الا الله.